زوينات، كيف بقيتو؟ مزيان؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير في احسن الاحوال يا ربي، امين. ورجعت لكم جديد مع فيديو جديد اللي كنتمنى ينال اعجابكم. كن partager معكم هاد القفيطان اللي سبق لي و partagيت معكم هاد الموديل. كما كتشوفوا، هادو الكويزات ديال ثلاثة ديال الغرزات. كنديروا غرزه في الحاشية ديال الثوب، كنكونوا غريزة في الحاشية ديال الثوب، عاد كنخدموا هاد الكويزات. الصراحة كيجيو زوينين. هذا قفطان كيتلبس تحت الجلابه، هادو قفيطنات اللي كيتلبسوا تحت الجلابه. الصراحة هذا طلع غزال. تضريس القرنفله، حنا كنقولوا له فاس المجيف. كما كتشوفوا، والكميمات حتى هما البنات. المهم انا كنبغي ن partager معكم اي حاجة كما سبق لي قلت لكم باش تشوفوا، حسب كاين اللي يبغي يشوف الالوان كيفاش يناسق الالوان، كاين اللي كيبغي اي حاجه. المهم تكون عندكم فكره. الا عجبكم la vidéo ما تبخلوش عليا من les likes، partage، commentaire زوينه، فضلا وليس امرا. سلامه.